تعالوا أحكي لكم ليش تغنت أغنية وينن. بس قبل في شغلة لازم تعرفوها، هاي الغنية ما غنتها فيروز عن الفدائيين مثل ما كتير ناس مفكرة، وهي مو نفسها وحدهم بيبقوا. الحقيقة وينن اجت من مسرحية ناطور المفاتيح بسنة 1972 من كلمات وألحان الأخوين رحباني. هالغنية كانت صرخة لناس اختفوا، لوجوه ما عادت موجودة، الأصوات فجأة سكتت. وينن؟ المشهد بالمسرحية كان حوار مع الصدى، كأنك عم تنادي وما حدا عم يرد. بس اللي صار بعدين، الغنية طلعت من المسرح وصارت أكبر من قصتها، صارت تتغنى بكل مكان فيه فقد، بكل حرب، بكل غياب، بكل انتظار. واليوم يمكن أول ما تسمع وينن ما رح تفكر بالمسرحية أصلاً، رح تفكر بسوريين كتار اختفوا بظروف بشعة وما عاد حدا عرف عنهم شي. مشان هيك وينن مو بس مجرد غنية، هي جرح مفتوح وسؤال ما له جواب. وينن؟